هل تعلمين يا سعاد أن سر سعادتنا ومحبتنا في هذا البيت السعيد هما أمي وأبي؟ صدقت يا عمر، فلقد أنعم الله سبحانه وتعالى علينا بأم وأب متفاهمين تماما يسعيان دائما إلى راحتنا. لبيتي يخفق القلب الكبير وروحي نحوه شوقا تطير، به يلتم شمل الأهل دوما وتجمعنا السعادة والسرور. لبيتي يخفق القلب الكبير.